اليوم التكسير من وين؟ من عند رابتر للعناية بالسيارات. يا كريم جهزوا لي حالكم، رح تشوفوا تعديل على الروكس ما حدا سواه من قبلي. تعال تعال قل لي يمين يسار مشان ما اوقع. حيا الله حبيبي. يا امي هي سيارتي بشرفك والله نفس نمرتي، لا تكون حاطط النمرة على سيارة ثانية. تعالوا لاشرح لكم الجلاد اللي حطيناه فوق السيارة شو ميزاته. طبعا انا ما بفهم في السيارات، الاستاذ حميد هو رح يشرح لنا. جلاد paint protection film هو جلاد حماية لل body، تمام، حافظ لك على لمعة السيارة. ال diagnostic اللي فيه المعالجة الذاتية، ال self healing. هذا المخفي 30%، كثير واضح. انا كثير عجبني لانه انا كثير بتضايق بالليل انه ما يكون في وضوح للمرايا، فحطيت هون zero بس عازل حرارة، حطيت 30 عازل مع تعتيم من برا، ومن جوا مثل ما نكون شايفين واضح جدا جدا. حتى انتبهت انه الكليبرات حاطي لي اياها باللون الازرق، بس السيارة تحولت، يعني في فرق شاسع بين قبل وبعد. هلا الاستاذ حميد رح يشرح لنا على هدول ال machine فوائد الجلاد هذا ال matte اللي حطيناه بكل بساطة مشان ما تدخلوا بالحيط. الاول شغله معالج الذاتي. طبعا هاي نحاس، شايفين؟ شوفوا لي بعد ما مسحنا ولا كأنه حدا خدشها. هاي ال machine بتعطيك ميزة ال self healing، ميزة السيراميك على ال PPF. اوجاريت هي الوكيل حصري لشركة ستيك بالامارات وعمان. عندكم اهم ميزة بالمخفي هي، هون عم يعطينا درجه الحرارة 100، وهذا المخفي اللي مركبينه هون العزل عم يعطينا 99.9 للحرارة من جوا لبرا. انتم متخيلين كمية عزل الحرارة اللي عم يعطيها هذا المخفي اللي مركب هون؟ محل رابتر في ابو ظبي عامل ديكور بمناسبة عيد الاتحاد، جايب لكم خصم 30% لشهر كامل على اي خدمة من خدمات هذا المعرض. هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. كالعادة يا ساده الصلاة والحديث تجلب السعادة.